السلام عليكم، أهلا بيكم. معاكم كريم. في البداية بتمنى لكم يوم سعيد. بعد ما شوقي يحاول يقفل كل الصدوع اللي بتودي للأرض المجوفة، مصدر كل الوحوش اللي ظهرت على الأرض، بيخترق وحش الصدع والمكان كله بينهار، وبتقع مي وشوقي ومنال جوه البوابة قبل ما ينفجر المكان كله. بس بتقدر نوال تنقذ تامر، وبينجو كمال بأعجوبة، ونيفين بتحاول تقنعه يعتبر أخته ماتت خلاص ويعيش حياته بقى، رغم إن هو مش متقبل الفكرة. حتى تامر صعبان عليه ده، وبيصحى شوقي يلاقي نفسه في مكان عجيب، وجنب منه مي. أول ما فاقت بتلاقي الأرض بتنور بحاجات بنكية أشبه بالكهرباء، وبيلاقيها شوقي وينقذها في آخر لحظة من الشحنات الشبه كهربائية دي. شكلها هيبقى ليها دخل في تحول لون جودزيلا للبينك في جودزيلا إكس كونغ، لكنه بيوعد مي إن هما هيلاقوا منال وهيقدر يخرجهم من هنا، لأن هو كان هنا قبل كده. وبيحكي لها تاريخه إنهم في الماضي بعد ما فقدوا كوكي بقى هو وحيد من واجبهم دلوقتي يرعوا ابنها هشام. وبيحاول شوقي يتقرب منه وبيديله سكينة الحظ بتاعته، يمكن دي تعوض غيابه بسبب انشغال وحيد وشوقي بمونارك والوحوش. وشوقي على وشك ان هو يطلع في مهمة الساعة الرملية، علشان دي تكون اول رحلة هيعملها الجيش للارض المجوفة، ارض الوحوش. وبيبقى اللواء باكيتا باللي حققوه، وبيشعر بالفخر بشوقي لانه كان السبب ان هم يسبقوا الروس للارض المجوفة عن طريق صدع موجود في تكساس سنة 1962، وهيقدروا يعبروا عن طريق جهاز صنعه وحيد وصديقه العالم سوزوكي، عبارة عن مركبة متركبة في الجهاز اللي اخترعه سوزوكي علشان يجذب لهم وحش وينزلوا سوا مع الوحش سونفاسي علشان يقدروا يعبروا من البوابة لأرض الوحوش. وكأن الوحوش دي هي المفتاح للبوابات دي، وبالفعل بيقدروا يجذبوا وحش وبتنطلق المركبة. بس في حاجة حصلت مش مفهومة، بيحصل خلل في الجاذبية، بيزعزع الزحليقة اللي كانت متوصلة بيها المركبة، وبتحصل دوامة بتبتلع أي حاجة. وسط جهل تام من وحيد وسوزوكي ايه اللي بيحصل، وبتحصل فرقعة كبيرة وسط ما باكيتا بيقول يا ليلى سخة ولا، وبيجري باكيتا على وحيد ويقول له انت هببت ايه، ووحيد بيقول له مش عارف. اما شوقي وفريقه بينزلوا فعلا ورا الوحش وسط خلل تام للمكان اللي هم موجود فيه، وبيقعوا في ارض شبه الخرابة وفيها انوار غريبة. وطبعا بيحاولوا يتواصلوا مع حد لكن بلا جدوى، وبيستكشفوا المكان لكن بيهاجمهم الوحش، وكذلك الشحنات الكهربائية الغير مفهومة. وبيدخل تاني الوحش في الصدر ويسحب ورا شوقي اللي فجأة بيلاقي نفسه في مكان ما على أرض البشر، مع لغز غريب ازاي قدر يدخل الصدع بدون مركبة ويفضل عايش. وخلاص دلوقتي هشام فقد أمه وفقد كمان عمه شوقي، وده خلاص أثر بشكل كامل على وحيد لأنه هو فقد مراته وفقد صديقه، وبقى كل همه يعرف سبب للي حصل عند الصدع ويلاقي طريقة يرجع بيها شوقي. ولأن المهمة دي فقدوا فيها أرواح الجنود ووحيد ما قدرش يعرف سبب اللي حصل، وزارة الدفاع بتوقف تمويل مشروع مونر لانهم اعتبروا خلاص نظرية وحيد وعالم الوحوش دي نظرية مجنونة ومش هيبحثوا فيها طالما هتكلفهم ارواح الناس. وبيبان قد ايه باكيتا متضايق على موت شوقي لانه كان صديقه هو كمان، وبينصح وحيد ينسى اللي حصل ويرعى هشام لانه هو فقد امه وعمه، بلاش يفقد ابوه كمان. ومونارك بتلاقي شوقي جنب الصدع اللي دخل منه وبيحطوه تحت الرعاية الصحية علشان يدرسوا اللي حصل فيه، وهو على صرخة واحدة انا شوقي وعايز اكلم وحيد رؤى، وبيعتدي على ممرضة منهم ويهدد كل الناس يجيبولي وحيد رؤى يا هقتلها. وبيظهر واحد بيقول له ان وحيد رؤى مات وانك غبت لمدة 20 سنة يا عمي شوقي. وبيكتشف شوقي ان اللي قدامه ده هو هشام اللي كان لسه سايبه عيل صغير وعقله خلاص مش قادر يستوعب الفكرة، وبيتصدم تماما. ومن هنا كانت بداية علاقة هشام بأم كمال، وبيروح علشان يتكلم مع شوقي وبيحكي له شوقي اللي حصل والعالم التاني اللي شافه، وبيقول له ده ارثك يا هشام ولازم تكمل شغل ابوك، لكنه بيرفض ده لان بالنسبة له كلهم سابوه خلاص، فقد عيلته كلها بما فيهم شوقي وحزن عليهم خلاص، وخلاص كده انقطعت علاقته بيه وعلاقته بالعيلة دي. وبالنسبة له هو مشروع مونارك هو اللي اخلى التوازن ما بين البشر والوحوش اللي فضلوا عايشين سوا في التوازن ده بقالهم سنين. وخلاص مونارك هترميه في دار مسنين تحت الرقابة المشددة عشان يتأكدوا ان كان جاسوس ولا لا، وعلشان يتأكدوا برضو في خطر منه ولا لا. وبعد ما فقد شوقي كل اللي يعرفهم وفشل في مهمته ان هو يحمي وحيد وكوكي او حتى يحمي مونارك،
فقد الشغف واستسلم للأدوية وعاش حياته خلاص في دار المسنين لحد ما شاف هجوم جودزيلا على التلفزيون، وهنا قرر ان هو يهرب ويتخذ موقف ويوقف الأدوية اللي كان بياخدها. اما في الحاضر جوه مقر مونارك اثناء بحثهم عن اشعاعات جاما اللي ضربت في كل مكان، الدكتورة برايس بتكتشف ان واحد من الاشعاعات دي ثابت ومستقر وكأنه رسالة من مكان ما، وبيقدر كمال يلاقي ابوه هشام. لكن خلاص كمال متأكد ان ابوه سابهم عن عمد ورماهم وسط الصحراء، وده بيخليه غاضب جدا منه لان بالنسبة لكمال منال ماتت بسبب ابوهم لانهم حاولوا يدوروا عليه، لكن الخبر بينزل كالصاعقة على هشام ويقول له لا يا ابني ده مش حقيقي، قول لي ان ده مش حقيقي. لكن كمال بيقول له هي دي الحقيقة، لولاك انت كان زمان منال لسه عايش. تقدر تنكر بس هي دي لعنة عيلة رو. كلهم بيجروا ورا الوحوش ويسيبوا عائلته، واخيرا بتصحى منال بعد ما اتخبطت في نافوخها وفقدت الوعي، لكنها بتلاقي حواليها خنزير بري متوحش بيحاول الاول يحدد هي مين وبتعمل ايه في منطقته، وهي بتحاول تبعد عنه لكنه بكده بيقرر ان هي فريسة وبيجري وراها وخلاص كان هيسفلتها بالارض، لكن بينضرب عليه سهم وبيجري وبتظهر جدتها كوكي بنفس هيئتها ما اتغيرتش البتة، وبتندهش منال جدا لدرجة انها مش عارفة تقول لها يا كوكي ولا يا تيتا، وكوكي فاكرة ان هي من فرقة الانقاذ ومعاهم وحيد وشوقي، لكن منال بتقول لها لازم نلاقي الاتنين اللي وقعوا معايا، وبتطمنها كوكي ان هم هيلاقوهم، وبتأكد لها ان فريق الانقاذ هيتتبع الاشارة اللي هي بتبعتها عن طريق الجهاز ولازم يروحوا للجهاز عشان يلاقوهم، وبتفهم من منال ان هم لا فريق انقاذ ولا نيلة. واخيرا بتلاقي مي، اما شوقي مستخبي لان هو مش عايز كوكي تشوفه كده وهو عجوز وعلشان يخفف عليها الصدمة، وبيقول لها انا شوقي يا كوكي، وبيسألها انت هنا من امتى، وبتقول له ان هنا من 57 يوم بس، بالتالي في المكان اللي وقعت فيه اليوم في المكان ده بسنة على الارض، يعني فات عليها 56 سنة، والمكان اللي وقع فيه شوقي الاسبوع فيه بحوالي 20 سنة على الارض. وبترجح كوكي ان ده بسبب تشوه الجاذبية اللي بيسبب انحناء الزمان والمكان. واخيرا بيظهر لها شوقي والاتنين بيبكوا، كوكي بتبكي من الصدمة لان حياتها ضاعت منها، وشوقي بيبكي من الفرحة لانه اخيرا لقاها بعد كل السنين دي، وبتسأل على وحيد لكنه بيقول لها ان هو مات يا كوك، مات من زمان. والصدمة بتخلي كوكي تنهار ومش مصدقة، عقلها مش قادر يستوعب، وبتسأل على هشام ابنها ومنال بتقول لها هو بخير يا تيتا. اما فوق الارض تامر بيتكلم مع نيفين علشان يتتبعوا الاشارة لان في حد بيستغيث بيهم، لكنها مش فارق معاها يابا الكلام ده لان مونارك دلوقتي بتستعد تحسما لظهور اي وحش في المناطق المنتشرة فيها اشعاعات جاما، وبتقول لتامر يا تقعد يا تغور من وشي مش ناقصاك وتشوف لك شغلانة تانية وتسيب مونارك. اما كمال بيحاول يفهم ليه ابوه سابهم، وبيقول له هشام انا كنت بحاول افتح صدر للعالم بتاع الوحوش عشان اثبت وجود عالم الوحوش، لان هو قرر يستكمل شغل وحيد رؤى، بس بكده استكمل لعنة عيلة رؤى اللي بتخليهم يسيبوا عائلاتهم ويجروا ورا الوحوش املا في ايجاد وسيلة ما علشان ينقذوا العالم كله، وفي المقابل برضه ينقذوا عائلاتهم من هجوم زي هجوم جودزيلا اللي حصل قبل كده عند الكوبري. لكن هنا بيتعارض طريق الاتنين، كمان مش همه الا عيلته، لكن من وجهة نظر هشام لو انقذ العالم عن طريق ايجاد لغز وسر التعايش مع الوحوش هيبقى بينقذ العالم وبينقذ عيلته برضه، وبيحاول يخلي كمال ينضم ليه، لكن كمال بيرفض لان هو مش همه الا منال وعيلته بس، وبيسيبه ويمشي. وبيحاول كمال يتخيل الخريطة اللي كانوا ماشيين عليها علشان يوصل لسطح، لكن بيظهر له تامر بعد ما ساب مونا ومعاه صور رسائل الاستغاثة، لكن كمال مش فاهم منها حاجة، بالتالي بياخدوا بعضهم على هشام اللي كان بيتفرج على اخر رسالة من ابوه بالتبني قبل ما يموت، لان تامر معتقد ان منال واللي معاه هما اللي بيبعتوا الرسالة دي علشان حد يجي وينقذهم، لكن هشام مش واكل معاه الكلام ده، وبيقوله كمال ساعدني علشان نلاقي منال وانا هشاركك في رحلتك انك تلاقي سر التعايش مع الوحوش، لكن هشام بيقوله مونارك مش هتساعدنا في انقاذ حد، بس تامر بيقوله في مؤسسة تانية ممكن تساعد. اما في عالم الوحوش بيوصل شوقي وكوكي للجهاز اخير اللي صنعه سوزوكي علشان يجذب الوحوش، لكن كوكي عدلت عليه علشان تخليه يبعت رسالة استغاثة، لكن شوقي بيطلب منها انها تعدله تاني لوضعه الاصلي علشان يجذبوا بيه وحش، وبيبداوا ينقلوا الجهاز لنفس المكان اللي وقع فيه شوقي وفريقه. وفي الاثناء بتقول لهم كوكي ان هما دلوقتي في مكان
مكان ما بين عالم البشر وعالم الوحوش، والمكان ده سميته اكسس موندي. واخيرا بيوصلوا للمركبة اللي وقع بيها شوقي، وبيلاقيها لسه شغالة على حطة ايده، لان المركبة هنا بقالها كام اسبوع بس طبقا للنظام الزمني للمكان. واثناء ما بيوصلوا المركبتين بترفض كوكي ترجع معاهم عشان ما تظهرش تاني في حياة ابنها وتدمرها تاني، لكن منال بتقول لها لا يا تيتا، انت هتيجي معانا علشان نوقف لعنة رؤى ونتلم تاني كأسرة مع بعضينا. لسه مهمتك ما انتهتش في عالم البشر. وبيركبوا المركبة وبيستعدوا لجذب وحش والرحيل، لكن بيتضح ان التنين المجنح جنبهم اصلا، وفي مؤشرات بتؤكد ان في وحش تاني كمان جاي من الصدع، ولانه تنين مجنح ورزل بيلف ويخبط المركبة بتيل، وبيتفصل السلك الرابط ما بين المركبة والجهاز فبيفصل، وده بيخلي الوحش اللي هيخش من الصدع يتراجع. فلازم يقوم شوقي ويربط الاسلاك لان مهمته هي حماية كوكي ومش مستعد يفشل تاني فيها. فبيطلع يوصل السلكين وسط قرب التنين المجنح، وبينجح ان هو يشغل الجهاز وسط صريخ التنين، لكن فجأة بيسمع صوت زي الجودزيلا وبيقلق التنين لانها كده هتدخل المكان اللي بيعتبره منطقته. واول ما بتدخل جودزيلا من السطح بتشوف المركبة، بس بيهاجمها التنين ويلف ديله حواليها ويعضها، لكنها بتكسر صباعه وترميه بعيد، وبتستعد علشان تشويه لكنه بيهاجمها ويرجع في وشها. ولان ده وحش في حقها لانها الفا تايتن يا اوباش، بتثبته وتتقرع في وشه وتخليه تنين مجنح مكسور الجناح وترميه هيلا بيلا في الصدر علشان يفتح البوابة اللي هيمشوا منها. وبالفعل بتتسحب المركبة وبيحاول شوقي يلحقه وبتمسكه كوكي، لكن بيتفصل الجهاز عن المركبة، وقبل ما يفلت ايده علشان كوكي ترجع للمركبة ويعبره بيقولها شكرا على كل حاجة يا كوكي، عيشي حياتي. وبيقع وسط الركاب، وبترجع كوكي للمركبة اللي بتتسحب، وبيعدوا من قدام جودزيلا اللي جاست تشيلين كده سايباهم يمشوا عادي، والمركبة بتدخل السطح، لكن في شيء ما سحبها وكأنه جهاز ما تمت صناعته علشان يلقفهم في المكان ده. وبيلاقوا نفسهم في مكان غريب مليان جنود، وبيستقبلهم كمال وهشام وتام. واخيرا كوكي بترجع لابنها هشام وبتتلم عيلة رؤى، بس بنكتشف ان هم دلوقتي شغالين مع بريندا، وانهم في مركز ابحاث تابع لايبكس وعلى جزيرة الكمكمة اللي فيها ملك القرود الملك كونغ. ده كان ملخص الحلقة 9 و10 من الموسم الأول من مسلسل مون، وبكده انتهى الموسم الأول. لو عجبكم الفيديو ده بقى ما تنسوش تدوسوا لايك وشير للفيديو علشان نوصل لعدد أكبر من الناس، ولو عجبكم المحتوى بتاعي ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان ما يفوتكوش أي فيديو، ولو بتتابعوني على الفيسبوك اعملوا لايك وفولو للصف، وادعوا لأهلنا في غزة عسى أن تكون ساعة استجابة. بس ما تخلوش أي فيلم أو أي فيديو يلهيكم عن الصلاة وعبادة ربنا. خلاص كده الفيديو خلص، يكون فيديو جاي. سلام عليكم.